قال عنه الحارس الأسطورة الألماني سيب ماير: حين رأيته أول مرة في نادي بايرن ميونخ قلت بنفسي هل سينجح ذلك الفتى المربع القصير ذو الفخذين الممتلئين مع النادي؟ اعتقد الجميع بأنه لن يستمر طويلا معنا، فما كان لهذا الفتى القصير إلا أنه خالف توقعات الجميع حين بدأت غريزته التهديفية تظهر من أول مباراة شارك بها مع النادي، حتى أصبح أعظم الهدافين في تاريخ الدوري الألماني ومن أفضلهم على مر العصور. إنه الأسطورة جيرد مولر، أو كما يلقبونه دير بومبر. لم يكن جيرد مولر سريعا بشكل ملحوظ، ولم يكن من نوعية اللاعب المهاري والمراوغ، لكنه كان مهاجم صندوق عظيم يمتلك سرعة رهيبة في المسافات القصيرة داخل منطقة الجزاء وحس تهديفي عالي، بالإضافة لإتقانه للرأسيات في الهواء، وكذلك موهبة رائعة في التسجيل من أقل الفرص، الأمر الذي جعله ماكينة تهديف عظيمة حتى أطلق عليه لقب دير بومبر، والتي تعني بالألمانية قاذفة القنابل، كناية عن كم الأهداف التي يسجلها. ولد جيرد مولر في مدينة نوردلينغن بإقليم بافاريا في عام 1945، وبدأ مسيرته الكروية في سن 12 بمركز شباب نادي TSV في نوردلينغن، ثم لعب للفريق الأول في النادي لموسم واحد 63-64، بعدها انتقل للعب لنادي بايرن ميونخ موسم 64-65، وبرفقة زملائه فرانس بيكنباور والحارس سيب ماير الذين شكلوا قوة كبيرة للنادي وبداية سلسلة النجاحات. واستطاعوا في هذا الموسم الصعود إلى دور الدرجة الأولى البوندسليغا، وقد سجل مولر 33 هدفا في الموسم الأول له مع النادي. وخلال مسيرته الكروية مع نادي بايرن ميونخ محليا، والتي امتدت لمدة 14 موسما في البوندسليغا، حقق خلالها لقب الدوري الألماني في 4 مواسم، وكذلك لقب الكأس في 4 مواسم، وتوج هدافا للدوري في 7 مواسم. واستطاع مع النادي على المستوى القاري تحقيق اللقب الأول لهم في كأس الكؤوس الأوروبية في موسم 66-67، وكذلك تحقيق الثلاثية التاريخية على التوالي لأبطال الأندية الأوروبية أعوام 74 75 76. وقد كان مولر يسجل أهداف في كل نهائي، حتى أنه توج بلقب الهداف لهذه البطولة في 4 مناسبات. وتوج أيضا مع النادي بلقب الانتركونتيننتال في عام 1976، وقد سجل مولر الهدفين أمام كروزيريو البرازيلي. أما إنجازاته على مستوى المنتخب الألماني فقد التحق مع المنتخب في عام 1966 وهو في سن 21، وكان أول ظهور له في مونديال كأس العالم في المكسيك في عام 1970، والتي قدم في هذه البطولة أداء رائعا ووصل مع المنتخب إلى دور نصف النهائي، ولكن المنتخب خسر هذه المواجهة أمام المنتخب الإيطالي ليحقق بعدها المركز الثالث. وقد سجل مولر 10 أهداف في هذه البطولة، من ضمنها هاتريك مرتين في مباريتين، وتوج بلقب هداف المونديال، ليعود بعدها بعامين ويحقق مع المنتخب اللقب الأول لهم في بطولة أوروبا في عام 1972. وقد سجل مولر هدفين في المباراة النهائية أمام الاتحاد السوفيتي، وتوج بلقب هداف البطولة. وكان الإنجاز الأكبر هو التتويج بلقب بطل كأس العالم في مونديال 1974 الذي أقيم في ألمانيا الغربية، بعد فوزهم بالنهائي على منتخب الكرة الشاملة المنتخب الهولندي. وقد سجل مولر الهدف الثاني الذي منح اللقب لمنتخب ألمانيا، والذي قال مولر عن هذا الهدف بأنه أغلى هدف في مسيرته الكروية، ليتوج إنجازاته بتسجيل 4 أهداف في هذه البطولة، وليصبح صاحب الرقم القياسي في حينها بأكثر من سجل أهداف في بطولات كأس العالم برصيد 14 هدفا، وليعتزل بعد المونديال مباشرة اللعب دوليا مع المنتخب الألماني وهو في سن 29. وفي عام 1979 اعتزل اللعب مع نادي بايرن ميونخ، وانتقل للعب لنادي فورت لودردير سترايكرز في الولايات المتحدة، ولعب هنالك لمدة 3 مواسم، ويعتزل بعدها لعب كرة القدم نهائيا وهو في سن 36، ويعود إلى وطنه ألمانيا. وقد أقيمت له مباراة تكريم في ألمانيا في سبتمبر من عام 1983 أمام 50,000 متفرج،
جمعت منتخب ألمانيا الغربية ونادي بايرن ميونخ، حيث لعب في الشوط الأول مع بايرن ميونخ ثم ارتدى قميص المنتخب الألماني في الشوط الثاني. عانى مولر بعد الاعتزال من مشاكل صحية ونفسية، لكن بمساعدة زملائه السابقين في النادي اجتاز هذه المحنة، وعمل بعدها في عام 1992 مدربا لفئات الشباب في نادي بايرن ميونخ لعدة سنوات، وليعتزل بعدها عالم كرة القدم نهائيا. وقد ساءت حالته الصحية بعدها، وأصيب بمرض الزهايمر ووضع في دار للرعاية الصحية حتى وافته المنية في أغسطس من عام 2021 وهو بعمر 75. وقد أقيمت له جنازة وودعته الجماهير الألمانية التي طالما أحبته. خلال مسيرة جيرد مولر الكروية حصل على الكثير من الجوائز والأوسمة، وحقق الكثير من الإنجازات، ومن أهمها حصوله على جائزة الكرة الذهبية البالون دور في عام 1970، وهو أول ألماني يحصل على هذه الجائزة، وأفضل لاعب في الدوري الألماني لموسمين، وتوج في لقب الهداف في 13 مناسبة في جميع البطولات التي شارك بها مع النادي والمنتخب، واختير ضمن أفضل 100 لاعب في العالم في القرن العشرين من قبل الفيفا. وكذلك احتل المرتبة التاسعة في قائمة أفضل اللاعبين في أوروبا في القرن العشرين، وحصل على جائزة الحذاء الذهبي من الفيفا. وبمناسبة مرور 40 عاما على تأسيس البوندسليغا، تم تكريمه في عام 2003 كأفضل لاعب ألماني في تاريخ الدوري. وعلى صعيد الأهداف والأرقام القياسية، والتي بقيت لسنوات كثيرة مسجلة باسمه حتى تم تحطيمها، وبعضها ظل قائما لغاية يومنا هذا. وعلى سبيل المثال، لعب جيرد مولر في 715 مباراة في جميع البطولات مع المنتخب والأندية التي لعب فيها، وسجل خلالها 634 هدفا، ويحتل المركز الثامن عالميا في قائمة الهدافين التاريخيين في العالم. ويعتبر هو الهداف التاريخي لنادي بايرن ميونخ برصيد 563 هدفا في جميع البطولات، ولم يحطم هذا الرقم لغاية يومنا هذا. وكذلك الهداف التاريخي للدوري الألماني البوندسليغا برصيد 365 هدفا، ولم يحطم الرقم ليومنا هذا. وكان هو الهداف التاريخي لمنتخب ألمانيا برصيد 68 هدفا في 62 مباراة لعبها مع المنتخب، وبقي هذا الرقم صامدا لمدة 40 عاما حتى قام بتحطيمه الألماني ميروسلاف كلوزا في عام 2014 بتسجيله الهدف 71، على الرغم من أن كلوزا لعب مباريات ضعف التي لعبها مولر في المنتخب. كما أنه كان صاحب الرقم القياسي في عدد الأهداف المسجلة في بطولات كأس العالم برصيد 14 هدفا، وظل هذا الرقم صامدا لمدة 32 عاما حتى قام بتحطيمه الظاهر البرازيلي رونالدو في عام 2006، وبعدها ب8 سنوات قام بتحطيمه الألماني ميروسلاف كلوزا، علما بأن مولر لم يشارك سوى في بطولتين لكأس العالم. وفي موسم 72 سجل مولر 85 هدفا في هذا العام في جميع البطولات، وهو أعلى رصيد تهديفي لم يسبقه عليه أحد، وظل هذا الرقم صامدا لمدة 40 عاما حتى قام الأرجنتيني ليو ميسي بتحطيمه في عام 2012 بتسجيله الهدف 91. وقد قام ميسي بإهداء قميصه إلى جيرد مولر، والذي قام مولر بإرساله إلى نادي بايرن ميونخ للاحتفاظ به في قاعة المقتنيات الخاصة بالنادي. وفي موسم 71-72 سجل مولر 40 هدفا في الدوري الألماني البوندسليغا فقط، وهو أعلى رصيد تهديفي لم يسبقه عليه أحد، وظل هذا الرقم صامدا لمدة 49 عاما حتى قام البولندي ليفاندوفسكي بتحطيمه في موسم 2021 بتسجيله الهدف 41 في الدوري. وكان ليفاندوفسكي قد احتفل عند معادلة رقم مولر بعد تسجيله الهدف رقم 40 بوضع صورته على قميصه الداخلي كتب عليها جيرد مولر إلى الأبد تكريما له. لطالما كان وسيظل جيرد مولر ظاهرة كروية في تاريخ الكرة الألمانية لما حققه من إنجازات وأرقام بقيت لسنوات كثيرة صامدة باسمه. وقد قال عنه فرانس بيكنباور زميله ورفيق دربه في المنتخب والنادي: كل ما وصل إليه نادي بايرن ميونخ يعود الفضل فيه إلى جيرد مولر. إنه لاعب استثنائي يستطيع تسجيل الأهداف من أصعب الزوايا برأسه، بركبتيه، بصدره، أو حتى بطرف حذائه، لأن هدفه في النهاية هو هز شباك الخصم.
فهو لا يعرف غير تسجيل الأهداف في حياته. إنه بحق ماكنة أهداف وأسطورة في تاريخ الكرة الألمانية.